عمي الله. جنات، انت شو اللي جايبك لهون؟ اشتقت لك، جيت لشوفك وبنفس الوقت اسمعك عم بتغني اشعار عمي اسعد. ابن عمي اسعد اعظم شاعر بلبنان كله، بس انت كيف عرفتي اني رح اجي لهون؟ قلت اكيد رح تجي تشوف خالتي جميلة. وليه يعني خالتك جميلة؟ انا مني صغيرة وبعرف انك بتحبها وهي كمان بتحبك. شش، وطي صوتك، اوعى تقولي هذا الحكي لحدا. ما تخاف، سرك ببير. طيب يلا من هون. مش قبل ما توعدني. وعدك بشو؟ انك تقله لعمي اسعد انه ياخذني معه على مصر. انت بدك تسافري على مصر يا جنات؟ سمعت ماما عم بتقول انه مصر ام الدنيا وبدي اشوف النيل والاهرامات. بكره بتصيري مطربه مشهورة واكيد رح تسافري على مصر كرمال تغني هونيك. بس بابا بيقول انه صوتي مش حلو. عم بيقول هيك لانه ما بده اياك تغني، بده يشوفك راهبه بالكنيسة. بس انا ما بدي اخدم بالكنيسة، حلمي يكون مطربه مشهورة مثل جنات خوري. لازم تصدقي حلمك يا جنات. سامعة غنى الشحرور؟ شو حلو صوته. انت كمان صوتك حلو مثل صوت الشحرور. بكره لما تكبري رح كون انا متت ورح يسموكي شحرورة الوادي، مثل ما عمك اسعد هلا اسمه شحرور الوادي. يلا يا جنات. في شيء؟ لا. ليه كنت على البلكون؟ سمعت حرقة بالجنينة، طلعت لشوف شو في. يمكن يكون صوته هو. مين هو؟ السيد روميو تبعك، يلي داير بالضيعة كلها عم بيقول فيكي شعر. عيب هالحكي، انت بتعرف كتير منيح انه علاقتي بخليل خلصت قبل ما نتجوز. خلصت غصبا عنكم، لما رفضوا اهلك يجوزوك اياه تما تعيشي عيشة فقر وتعتير، وجوزوك الي انا تاسعدك واسعدهم مصرياتي. يا ريت المصاري بتسعد عن حقه حقيقي. حلو، هلا بدك تفهميني انه بالرغم من كل النعيم يلي عيشتك وعيشتهم فيه، مش قادرة تحبيني مثل ما حبيتي هيدا اللي اسمه خليل؟ أنا هيدا الموضوع نسيته من زمان. ايه، بس هو مش ناسي أبداً، كرمال هيك بعد ما تجوز. شو بدك يعني؟ جوزه بالقوة تما يقعد يفكر فيي؟ كم مرة شفتيه وأنا مسافر؟ لو ما بتوثق فيي ما كنت تجوزتني. لكن كلمة وحدة، ما بدي تروحي عند منيرة طالما السيد خليل هونيك. شو عرفني أنا إمتى هو بيجي لعندها؟ فإذا ما تروحي أبداً، فاهمة؟